إخوان، السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو واحد الموديل جديد اللي طالب بهاد الإخوان. غادي نشوفو لي سيركوي هيدروليك، نشوفو أناليز دو سيركوي هيدروليك. دونك في هاد الفيديو غادي نشوفو لي شابيتر اللي غادي ندويو عليهم. لي شابيتر غادي نشوفو شنو هو الهيدروليك. أول حاجة غادي نشوفو الهيدروليك شنو هو. Présentation de l'hydraulique. L'hydraulique est un moyen simple de transmission de puissance d'un point à un autre au même titre que la mécanique et l'électricité. Donc l'hydraulique est un moyen pour la transmission. Transmission de quoi? Transmission de puissance. Donc qu'est-ce qu'on a la puissance qu'on نديرو لها ترانسميسيون. دونك نحولوها من هنا للجهه للجهه. دونك نفس البرانسيب ديال لا ميكانيك او لا الالكتريسيتي. اوكي. دونك في هذا الفيديو يعني غادي ناخذ غير لي شابيتر اللي غادي ندويو عليهم. دونك اول حاجه بريزونطاسيون دو ليدروليك، دونك دوينا عليها، يعني التعريف ديال ليدروليك. ان ليدروليك هي واحد الموين سامبل دو ترانسميسيون دو بويسونس. Transmission de puissance d'un point à un autre au même titre que la mécanique et l'électricité. Donc, غادي نشوفو l'énergie hydraulique. L'énergie hydraulique غادي نشوفو l'énergie potentielle, l'énergie cinétique et l'énergie par pression. غادي نشوفو le domaine d'application de l'hydraulique. كاين domaine كيتستعمل هاد الهيدروليك. Donc par exemple هنا machine outil، هنا manutention. donc نشوفو تاني les avantages du système hydraulique. شنو هما les avantages ديال هاد الهيدروليك هذا. اوكي. تاني les inconvénients du système hydraulique. هاد الهيدروليك تا هو عنده واحد les avantages وعنده les inconvénients. خصنا نعرفوهم. اول حاجه خصنا نعرفوهم. Donc, نشوفو واحد définition de grandeur pression débit. شنو هو الديبي وشنو هو البريسيون. دونك غادي نشوفو هادشي. من بعد غادي نشوفو لو سيركوي دو باز. نشوفو لي سيركوي دو باز. دونك واحد ديستريبيتور كيتحكم لنا في واحد الفيران. دونك هادشي راه يعني راه بسيط، راه شفناه في الموديل ديال البنوماتيك، بحال الهيدروليك بحال البنوماتيك. دونك غنشوفو ديسكريبتيف دو جروب هيدروليك. هيدروليك هو واحد الجروب هيدروليك شنو تيكون فيه. دونك يكون فيه واحد الموتور الكتريك، يكون فيه واحد لا بومب، يكون فيه واحد لي ديستريبيتور، سوبات سيكوريتي، لي ليميتور دو بريسيون، واحد الريزيرفوار، لي فلتر. دونك هادشي كامل غادي نشوفوه. دونك من بعد غادي نشوفو لي ديستريبيتور. لي ديستريبيتور هيدروليك fonctionnement ديالو و سامبوليزاسيون ديال هاد لي سيركوي هيدروليك. من بعد غادي نشوفو هنا عندنا لي ديستريبيتور. ديستريبيتور ا سونتر بلوكي، ا سونتر ايكغيك، ا سونتر اش. المهم هادشي غادي نشوفوه ان شاء الله. ومن بعد غادي نشوفو الحاجه المهمه اللي هي لي بومب هيدروليك. لي بومب هيدروليك يعني كاين لي تيب de pompe hydraulique. Il y a les pompes volumétriques, il y a les symboles, il y a les types de pompes volumétriques. Il y a les types pompe à piston, pompe à palette, pompe à engrenage. Ok, il y a les types آخر اللي هو centrifuge. Donc غنشوفو les principes et caractéristiques d'un pompe hydraulique. غادي نشوفو لي كالكول ديالها، غنشوفو الكلاسيفيكاسيون دي بومب، بومب ا انغروناج، بومب ا باليت، بومب ا بيستون. دونك قلنا عندنا هنا بومب ا انغروناج، داكشي لي فوطو كيفاش الخدمه ديالهم. دونك غنمشيو ان شاء الله ايطاب باغ ايطاب.
دونك هادشي اللي كاينه. من بعد غادي نشوفو لا ريغولاسيون دو فيتيس دو تاكسيونور هيدروليك. دونك كيفاش نديرو يعني ريغلاج دو فيتيس لي زاكسيونور هيدروليك، سوا موتور هيدروليك سوا فيغان هيدروليك، المهم اي حاجه هيدروليك نشوفو كيفاش يعني بارامتريها لا فيتيس ديالها. بغيت انا مثلا واحد الفيران يخرج لي بواحد لا فيتاس كونستون مثلا. دونك نشوفو ديفينيسيون لي تيب d'étranglement réglable. يعني l'étranglement هو هذا هو الريدكتور دو ليفي والسامبوليزاسيون. المهم هادشي كامل غادي نشوفوه ان شاء الله ونشوفو البرانسيب دو فونكسيونمون. دونك في هاد الفيديو ناخدو غير ونبدا على هيدروليك شنو نحتاجو شنو. المهم في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفو، غادي نبداو ان شاء الله. هنا عندنا لي فيران هيدروليك، لي فيران فيهم لي تيب، يعني كل فيران غادي نشوفو يعني لي كونستيتيون ديالو. من بعد غادي نشوفو عندنا لي تيب سيركوي، غادي نشوفو لي سيركوي هيدروليك. يكون عندنا واحد الفيران باش يعني مانيبيو هداك الفيران يعني على ديال واحد ديستريبيوتور. من بعد غادي نجيو لي كالكول تيوريك، دونك يعني كيفاش نكالكول لا بريسيون لا فورس لا سيرفاس لا سيكسيون دي في. المهم هادشي كامل غادي نشوفوه ان شاء الله. لا بويسونس الكوبل. دونك نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى يعني ابوناو معنا في لاشين باش يوصلكم الجديد. المهم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.